المبنى الرائع والجذاب للمكتب المركزي لإدارة المصطفى الدولية تحفة من روائع العمارة الإسلامية، تعكس هندسته المعمارية حضارة وثقافة إسلامية مجيدة. إنه ليس مجرد مبنى مكون من 5 طوابق من الطوب، ولكنه مركز تعليمي يتوافق مع التقاليد الأكاديمية لمنصة أصحاب الصفة في المسجد النبوي الشريف ومهبط الأنوار النابعة منه. إنه استمرار للتقاليد العلمية النابضة بالحياة لمراكز التعلم المجيدة التي كانت في بغداد وسمرقند وبخارى ونيشابور وقرطبة، وهو إرث روحي لامع للأسلاف وحامل لواء القيم الذهبية للإسلام. إن هذا المركز من بنات أفكار الشيخ محمد رضا ثاقب المصطفائي حفظه الله تعالى، الذي ينظر إليه على أنه تحقيق لحلمه التعليمي المتميز متعدد الجوانب. الرئيس المؤسس لمنظمة إدارة المصطفى الدولية الشيخ محمد رضا ثاقب المصطفائي حفظه الله تعالى عالم إسلامي محترم وداعي دولي للإسلام، اشتهر بخطابه العلمي وأسلوب حديثه المتوازن وميله نحو السلام والوئام، وهو يسافر على نطاق واسع في جميع أنحاء العالم لإلقاء محاضرات عن القرآن الكريم والأحاديث النبوية والسنة والسيرة والروحانية الإسلامية. كجزء من المبنى الرئيسي للجامعة الإسلامية للبنين، تنير كل من جامعة المصطفى والكلية المصطفوية للبنات حياة الملايين من الناس بنور المعرفة، حيث يتلقى الآلاف من الطلاب والطالبات تعليما من الدرجة الأولى مجانا تماما. تقدم المؤسسات التابعة لإدارة المصطفى التعليم الرسمي وغير الرسمي، كما تقدم التعليم الديني والمعاصر، وذلك إلى جانب التعليم الإسلامي الكامل للقرآن الكريم والحديث النبوي الشريف والسنة والسيرة والفقه الإسلامي وما إلى ذلك. ويتم تقديم التعليم الابتدائي الحديث أيضا في 25 تخصصا حديثا، بما في ذلك الفيزياء والكيمياء وعلم الأحياء وعلم النفس واللغويات والاقتصاد والإدارة والقانون والصحافة وتكنولوجيا المعلومات. تم إنشاء قسم تحسين الجودة لتنفيذ معايير الجودة الدولية للتعليم والتعلم وإدارة برامج تطوير أعضاء هيئة التدريس والموظفين على أساس منتظم. يسود جو روحاني وجو من التعلم والعبادة في كل مكان بالمبنى. يحيط بالمبنى الرئيسي طوابير طويلة من أشجار النخيل التي تجعل الناس يستحضرون في ذاكرتهم مدينتي مكة المكرمة والمدينة المنورة، كما تحيطها مساحة واسعة مفتوحة مع الطرق العشبية والأشجار والزهور التي توفر متعة للعيون. المساحة بالمركز واسعة بما يكفي لاستضافة تجمع كبير بشكل آمن ومريح ومناسب. عند المدخل مباشرة يوجد مكتب الاستقبال للترحيب بالزوار وتقديم المعلومات والإرشادات اللازمة لهم. مكتب الحسابات مسؤول عن إدارة الحسابات والشؤون المالية بشفافية تامة وخاضعة للمساءلة. تتميز القاعة الرئيسية للمبنى الرئيسي باتساعها وأناقتها. إنها مكيفة بالكامل ومفروشة بالسجاد الأحمر، وقد صممت لإقامة التجمعات الدينية ودوائر الدراسة. توجد فصول دراسية على الجانبين للقاعة الرئيسية. توجد قاعة مماثلة في قسم الفتيات باسم قاعة السيدة آمنة سلام الله عليها. سميت هذه القاعة المضاءة بشكل جميل والرائعة والمرتبة باسم والدة الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم السيدة آمنة سلام الله عليها. هذه القاعة مخصصة لتعليم القرآن الكريم وتعليمه للفتيات. يستمر تدريس القرآن الكريم وتعلمه طوال اليوم في البيئة الهادئة للقاعة، ويتم تلاوة كتاب الله بكامله مرتين على الأقل يوميا. هذه هي قاعة النور التي تعقد فيها الندوات والمؤتمرات العلمية وتستخدم للمناسبات الأخرى. تشمل الميزات البارزة لهذه القاعة المشرقة والواسعة والجذابة صورا للمساجد الكبرى والتاريخية على الجدران، ولها أرض خشبية نظيفة بشكل ملحوظ والتي تتسع لأكثر من 1500 شخص. توجد مكتبات ومختبرات كمبيوتر منفصلة للبنين والبنات من خلال الإنترنت عالي السرعة والمقاعد المريحة وبيئة القراءة المواتية،
فإن المكتبة توفر للمعلمين والمعلمات والطلاب والطالبات بشكل منفصل وصولا سهلا إلى آلاف الكتب والمجلات المطبوعة والملايين من الكتب والمجلات الإلكترونية للقراءة والتعلم والبحث. الإرشادات الشرعية والاستشارات الدينية متاحة أيضا في مركز المصطفى. يمكن للزوار استشارة العلماء المسلمين المتخصصين للحصول على فتوى لطلب التوجيه الإسلامي من أي نوع. تتم كتابة عشرات الأوراق البحثية والأطروحات كل عام حول مجموعة واسعة من الموضوعات، لأن إعداد الأطروحة وكتابة البحث حول موضوع علمي أمر إجباري لكل طالب في المؤسسة. قسم الإعلام مسؤول عن تحميل محاضرات الشيخ محمد رضا ثاقب المصطفائي حفظه الله تعالى على الإنترنت. يعتني فريق معين بجميع أنواع الطباعة والنشر والترويج والتحديثات. تم تخصيص مساحة كبيرة للمراحيض الراقية والحمامات وأماكن الوضوء، وكل هذه المرافق مجهزة بشكل جيد ويتم صيانتها بشكل مستمر. يتمتع موظفو الصرف الصحي والتنظيف الداخلي بالكفاءة والمسؤولية بشكل مثير للإعجاب. يتم تقديم 3 وجبات للطلاب كل يوم. يتم إعداد وجبات الطعام بشكل صحي في مطبخ حديث مجهز بالكامل. من حين لآخر يسمح للطلاب أيضا بتناول الطعام في مطعم الزوار الموجود داخل المبنى، حيث يقدم المطعم وجبات سريعة عالية الجودة وفواكه طازجة ووجبات خفيفة بأسعار مناسبة. كما تم إنشاء عيادة طبية مجانية داخل المؤسسة، يمكن للطلاب استشارة طبيب مؤهل هناك والحصول على رعاية طبية وأدوية مجانية. تتوفر أيضا سيارة إسعاف في حالة ضرورة نقل المريض إلى مستشفى قريب. عند الحاجة لاستضافة ضيوف من الخارج والمدن البعيدة توجد غرف ضيوف خاصة وقاعة طعام بالمركز. الغرف نظيفة ومرتبة ومؤثثة ومريحة بشكل جيد، لدرجة أنها تجعل الضيوف يشعرون وكأنهم في البيت. إن حراس الأمن المدربين تدريبا عاليا والمحترفين واليقظين للغاية هم المسؤولون باستمرار عن الأمن والسلامة والانضباط. يتم مساعدة حراس الأمن بواسطة أحدث الكاميرات الأمنية وأجهزة الاستشعار والذكاء الاصطناعي. تؤخذ اللياقة البدنية أيضا على محمل الجد في المؤسسة، وأحد متطلباتها هو ممارسة التمارين الرياضية بانتظام. لذلك تم تعيين مدرب بدني يقوم تحت إشرافه الطلاب بالتمارين الرياضية يوميا في الصباح. يلعب الطلاب أيضا مجموعة متنوعة من الألعاب الرياضية، ويتم تنظيم حفلا رياضيا كبيرا لهم كل عام. يتم تغطية نفقات البناء والتشغيل من خلال تبرعات هؤلاء المساهمين المخلصين الذين لديهم شغف جاد بالخدمة، وهم يضعون ثقتهم في صدق إدارة المصطفى العالمية وقدراتها، والتي تتميز بخدماتها التعليمية والتربوية والرعاية الاجتماعية للطلاب والطالبات المعترف بها على نطاق واسع عبر باكستان والخارج. يكبر قدرك عند الله.